بسم الله الرحمن الرحيم. اخر حاجه سطبنا الايزا صح؟ السيرفيس باك بتاعتها معايا. الايزا كانت جوين الدومين ولا مش جوين الدومين؟ ما كانتش جوين الدومين صح؟ وهيبقى ده الوضع الاوبتيمم للايزا لو الايزا واخده ريال اي بي. لو الايزا واخده ريال اي بي يبقى طبعا نوت ريكومندد بالمره انك تجوين الايزا للدومين، انما احنا هنا في الكورس عشان نتعلم هنعمل لها جوين للدومين مؤقتا. وفي الاخر برضو هناخدها مع بعض في السيناريو ان هو واخده ريال اي بي ومش جوين دومين. ماشي؟ يعني اللي احنا هنعمله دلوقتي لما نيجي نجوين ايزا للدومين هو تكنيكالي غلط، محدش يعمل كده في الريال لايف. ماشي؟ طيب لو انا دخلت هنا في اول بروجرامز مايكروسوفت ايزا سيرفر هتلاقي في حاجه اسمها ايزا سيرفر مانجمنت. ايزا سيرفر مانجمنت معايا؟ ده الانترفيس بتاع الايزا، ده الكونسول اللي همانج بيه البرودكت اللي اسمه ايزا. هتلاقي هنا ده اسم السيرفر اللي هو ايزا، وهتلاقي بقى شويه حاجات كده ايه هناخدهم مع بعض واحده واحده ان شاء الله. طيب تعال نشوف الديفولت سيتنجز بتاعت الايزا ايه. احنا قلنا مبدئيا الايزا عندها 2 مود صح؟ الايزا بتنزل في انهي مود باي ديفولت؟ حد يفتكر؟ طب احنا قلنا الايزا بتعمل ايه؟ عندنا حاجه اسمها فاير وول مود، وحاجه اسمها ايه؟ كاشنج مود صح؟ الديفولت بتاع الايزا انها بتنزل في المود اللي اسمه فاير وول ولا في المود اللي اسمه كاشنج؟ الديفولت بتاع الايزا انها بتنزل في الفاير وول مود. هتلاقي هنا لو دخلت هتلاقي ان في حاجه اسمها فاير وول بوليسي متكريتها باي ديفولت. لو قلنا الفاير وول بوليسي دي بتعمل ايه؟ بتعمل ايه؟ بتديناي اني فروم اني تو اني صح كده؟ وهتلاقي ان الكاش ديسيبلد. شايف العلامه الحمراء دي؟ معناها ايه؟ ان الكاش ديسيبلد معايا؟ يبقى لحد دلوقتي الايزا هتقوم بوظيفه ان هي هتطلع لي انترنت وهتوفر لي حمايه صح؟ صح؟ انما مش هتقوم بوظيفه الاكسلريشن، لان هي ايه؟ الديفولت بتاعها انها ما بتعملش كاشنج. الديفولت بتاعها انها ما بتعملش ايه؟ كاشنج. كلام جميل. دي حاجه مهمه لازم حضرتك تكون عارفها. النتوركس هنا احنا قلنا الايزا بتعرف كام نتورك باي ديفولت؟ قلنا كام واحده؟ يا عم 3 ايه؟ المره اللي فاتت قلنا 5. الانترنال نتورك اللي انا بحدد الرينج بتاعهم اثناء الانستليشن بتاع الايزا، فاكرين اللات اللوكال ادرس تيبل. وانس ان احنا اخترنا مع بعض رينج الاي بيز الانترنال بتبدا الايزا تعرفه از ايه؟ از انترنال نتورك معايا. او في نتوركس هنا هتلاقي ان في حاجه اسمها ايه؟ انترنال. انترنال ده اللي هو مين؟ اللي هو مين؟ اللي هم الناس اللي ايه؟ الناس اللي جوه اهو، اللي الايزا هتنات علشان تطلعهم انترنت اهو. 192 168 10 لحد 1255 حتى واخد النتورك اي دي والبرودكاست معاه. طبعا يمكن انك انت تتشينج الرينج ده، انا ممكن احدده من كذا لكذا، بس خلي بالك ان لو واحد واخد اي بي اوت اوف الرينج ده ما يعتبرش ايزا كلاينت. ده ما يعتبرش ايزا كلاينت معايا. يعني لو انا جيت قلت للايزا انت رينج الاي بيز الانترنال من 1 لحد 100 بعد ال 100 ده مش ايزا كلاينت. الايزا بتبدا تنات للريكوستس اللي بتجيلها من الرينج اللي حضرتك بتحدده هنا معايا كده. والاكسترنال دي عباره عن ايه؟ اي حاجه خلاف ده، اي حاجه خلاف ده تعتبر بالنسبه لي اكسترنال. معايا ولا مش معايا؟ ولو تاخد بالك ان دي بيلت ان. بيلت ان يعني ايه؟ يعني ايه بيلت ان؟ بيلت ان يعني مش انا اللي حددت للايزا الرينج ده، هو اصلا ما فيش رينج. هو اي حاجه خلاف الانترنال ده بالنسبه للايزا اكسترنال.
تمام؟ فهو الاكسترنال نتورك دي نتورك بيلت ان للايزا، دي هي اي حاجه بخلاف الانترنال، هو ده الرينج بتاعنا. مفهوم كده ولا ايه؟ اللوكال هوست اللي هو مين بقى؟ الايزا سيرفر نفسه، صح؟ الايزا سيرفر نفسه برضه بيلت ان. طب الفي بي ان كوارنتاين والفي بي ان كلاينتس هما برضه نتورك بيلت ان، مع اني لسه ما حددتش رينج الاي بيز بتاعهم. معايا ولا مش معايا؟ ماشي؟ هما دول الخمسه نتوركس اللي الايزا باي ديفولت بتعرفها. يمكن ان انت تضيف نتورك جديده، يعني زي ما هنشوف مع بعض ان شاء الله، يمكن انك انت تضيف نتورك جديده. ليه؟ وليكن عندي فرع للشركه مثلا، فرع تاني للشركه مربوط معايا بليست لاين، انما بيطلع انترنت من خلالي، يعني بالشكل ده. ده مثلا المين اوفيس، وده البرانش، والاثنين واصلين ببعض بليست لاين. معايا؟ المين هو اللي طالع انترنت، بتحصل على فكره كتير جدا. عايزين الناس بتوع البرانش ثرو الفيزيكال كونكشن اللي ما بينهم ما بين المين يطلعوا انترنت، بتحصل كتير جدا. يقول لك ايه؟ انا عايز الفرع اللي هناك يطلع انترنت من عندي. حد سمعها قبل كده؟ شركات كتير قوي عامله السيناريو ده، البرانش يطلع انترنت من عنده، وهتلاقي هنا في ايزا عند المين. حاجه من الاثنين، يا اما هتخلي الرينج بتاع البرانش دهوت ياكت از انترنال، ياكت از انترنال نتورك للايزا. فوقتها هاجي هنا اضيف، اقول للايزا ايه؟ ها خلي بالك انت رينج الاي بيز اللي عندك، رينج الاي بيز الانترنال اللي عندك ما هواش من 1.0 لحد 1.255، لا ده كمان في نتورك 192 168 2.0 لحد 2.55. فكده انت ايه؟ ها خليت رينج الانترنال او خليت الانترنال نتورك، انت كده خليت الانترنال نتورك فيها مور ذان وان سبنت، وده مشروع في الايزا. مفهوم ولا مش مفهوم؟ يعني انا ممكن ادبل كليك هنا كده ادريسيز، وابدا اقول له ايه؟ انا عايز اد رينج، واد 192 168 2.0 لحد 2.255. فكده ايه بقى؟ ها كده اي بوليسي هتطبق على الانترنال نتورك هيخضع عليها الناس اللي في المين والناس اللي في البرانش. طب الناس اللي في البرانش هيطلعوا انترنت ازاي من هنا؟ ها الراوترات بقى اللي في النص هخليها هي اللي ايه؟ هي اللي تروت الباكت. يعني اجي على الراوتر اللي هناك اللي عند البرانش اقول له ايه؟ ها لو حد سألك على اي حاجه ما تعرفهاش ارمي على ده، ارمي على المين. فلو حد من هنا سأل الراوتر اللي موجود في البرانش على اي بي بتاع ويب سيرفر، المفترض الراوتر ده هيروت اي ريكوست جايه للانترنت على الراوتر اللي موجود في المين. مفهوم؟ ده الشكل الفيزيكالي معايا. انما على الايزا الشكل اللوجيكالي بقى ان انا هخلي الايزا ها تاكت از ابروكسي سيرفر لمين؟ للجماعه بتوع المين والجماعه بتوع البرانش. بدل ما اعرف نتورك اخرى على الايزا للبرانش اوفيس، لا انا ممكن اضيف رينج البرانش في الانترنال نتورك اللي موجوده هنا. مفهوم ولا مش مفهوم؟ صعب الكلام كده ولا؟ وده سيناريو على فكره بيحصل كتير جدا، ده سيناريو بيحصل كتير جدا. ماشي. الكاشنج زي ما اتفقنا هتلاقيه باي ديفولت ديسيبلد، حتى مساحه اليو ار ال ها 0 ميجا. 0 ميجا يعني ايه؟ مفيش، يعني مفيش. طيب الفاير وول بوليسي بقى، الفاير وول بوليسي احنا اتفقنا ان هي مقسومه لايه؟ 3 حاجات، صح؟ قلنا حاجه اسمها اكسس رول، وحاجه اسمها ببلش رول، وحاجه اسمها سيستم بوليسيز، صح؟ صح؟ طيب الاكسس رول كنت بستخدمها عشان اعمل ايه؟ عشان امانج ترافيك ما بين نتورك ونتورك. الببلش رول علشان اببلش سيرفر موجود عندي في الدي ام زي او في الانترنال نتورك لليوزرز اللي موجودين في الاكسترنال.
اببلشه يعني اخلي اليوزرز اللي موجودين في الاكسترنال نتوركس ان هم يقدروا ياكسسوا هذا السيرفر من ورا الايزا. ماشي. السيستم بوليسي، قلنا السيستم بوليسي دي اللي بتمانج ترافيك ما بين اللوكال هوست وناس تانية، صح؟ هتلاقي هنا لو دخلت في الفايرول بوليسي هتلاقيها متقسمه لثلاث اقسام زي ما اتفقنا. ببلش رولز، كل دي سيرفيسز، يمكن انك انت تعمل لها ببلش من ورا الايزا. وحاجه اسمها ايه؟ اكسس رول. وتحت خالص في حاجه اسمها ايه؟ سيستم بوليسز. ماشي؟ طيب زي ما اتفقنا المره اللي فاتت، هو باي ديفولت عندك ايه؟ عندك اكسس رول متكريته، وما عندكش ولا ببلش رول متكريته، وعندك كام سيستم بوليسي متكريتين اهو. شو سيستم بوليسز هتلاقيهم كام واحده؟ 30. مفهوم كده؟ 30 لو انت الايزا بتاعتك ستاندرد اديشن، هتلاقيهم 32 لو انت الايزا بتاعتك انتربرايز اديشن. ماشي؟ زي ما اتفقنا. نشوف الديفولت بوليسي اللي موجوده عندي عباره عن ايه. الديفولت اكسس رول بوليسي عباره عن ايه بقى؟ بص يا سيدي، بص بتتقري ازاي. يا ايزا اليوزرز، اي حد from اي نتورك to اي نتورك، بروتوكولز باي ترافيك، اي كونتنتس في اي وقت، الاكشن ديناي. يبقى كده محدش هيعرف يطلع انترنت خالص. ده الديفولت بتاعي. مفهوم الكلام ولا مش مفهوم؟ خلي بالك من حاجه دلوقتي، ركز معايا. دلوقتي احنا هنتعامل مع الايزا على انها نتورك مستقله بذاتها، اسمها ايه؟ اسمها اللوكال هوست، صح؟ وعندي نتورك ثانيه اللي هي الانترنال، صح؟ الايزا عامله كده، الناحيه دي انترنت والناحيه دي الانترنال نتورك، دي الايزا. معايا؟ انا هنا عندي دومين كنترولر، صح؟ عندي ايه؟ دومين كنترولر. الدومين كنترولر دوت موجود فين؟ موجود في الانترنال نتورك، والايزا دي لوكال هوست. وفي باي ديفولت فاير وول بوليسي بتقول ايه؟ ديناي اي ترافيك من هنا لهنا ومن هنا لهنا. فلما اجي اقول للايزا يا ايزا انت هتعملي جوين للدومين، مش هينفع. ليه؟ هي الايزا علشان تجوين مش محتاجه تسال دي ان اس سيرفر فين هو الدومين كنترولر وبعدين تروح تعمل كيربروس اوثنتيكيشن. طب مش ده كله ترافيك ما بين اللوكال هوست وما بين الايه؟ ما بين الانترنال، والترافيك ده مقفول. عايزين نشوف ايه اللي هيحصل لما تيجي تجوين الايزا للدومين. هو مفيش ترافيك بيعدي ما بين اللوكال هوست وما بين الانترنال. ماشي؟ طيب احنا قلنا علشان نمانج الترافيك ما بين اللوكال هوست وما بين الانترنال، معايا كده؟ ايه نوع الفاير وول بوليسي اللي هبص عليها؟ هل هي اكسس رول؟ هل هي ببلش رول؟ ولا هل هي سيستم بوليسي؟ لا، احنا قلنا السيستم بوليسي دي اللي بتمانج بيها الترافيك ما بين اللوكال هوست وناس تانية، صح؟ وفي 30 بوليسي موجودين باي ديفولت، تمبلتس موجودين باي ديفولت. مفهوم ولا مش مفهوم؟ يعني لو ما لقيتش ان ال 30 بوليسي في بوليسي معينه بتسمح بالكيربروس اوثنتيكيشن يعدي ما بين اللوكال هوست والانترنال، يبقى هضطر ان انا اكريت اكسس رول تعدي الترافيك ده. فتعالى نشوف مع بعض، هل في بوليسي من ضمن ال 30 بوليسيز اللي عندنا بتسمح بالكيربروس اوثنتيكيشن يعدي ولا لا؟ انتوا فاهمين انا عايز اقول ايه ولا مش فاهمين؟ allow Kerberos authentication from ISA server to trusted servers. السبعة from ISA to مين؟ الدومين كنترولرز موجودين فين؟ موجودين في الانترنت، صح كده؟ فالمفترض دلوقتي ان انا اعمل ايه؟ هي allowed ولا denied؟ هي allowed.
فالمفترض ان انا اعمل ايه؟ اروح اجوين الايزر الدومين تجوين على طول. صح؟ هي باي ديفولت الاود صح؟ هي باي ديفولت الاود، بس انا عايز افهمها لك. ركزوا معايا لو سمحت. هتراي كليك على ماي كمبيوتر، هتراي كليك على ماي كمبيوتر، بروبرتس، كمبيوتر نيم، تشينج، وتبدا تقول له ايه؟ abc.local. بس لازم تعمل ايه بقى؟ تكون مشاور على الدي ان اس سيرفر. دي ان اس سيرفر احنا قلنا 1 200. abc.local. خدت بالك من حاجه؟ عرف يوصل اهو. ما دام عرف يوصل يبقى عرف ايه؟ ها؟ تقول له administrator password. welcome to the abc.local domain. هنعمل ريستارت. بس قبل ما نعمل ريستارت عايز اقول لك لو دي ما كانتش allowed كان ايه اللي حصل؟ الايزا ما كانتش هتعرف تاوثنتيكيت علشان تجوين الدومين. صح؟ صح. جوه الفاير وول بوليسي حاجه اسمها السيستم بوليسيز، حاجه اسمها الايه؟ السيستم بوليسي. لو انت بقى ما لقيتش ترافيك، لو انت ما لقيتش تمبلت معينه موجوده في الديفولت 30 بوليسيز اللي موجودين هنا، يمكن انك انت بقى غصب عنك تكريت ايه؟ اكسس رول علشان تمانج ترافيك ما بين الايزا وناس ثانيه. انما هو باي ديفولت مكريت لك 30 بوليسي، في منهم اللي انيبلد وفي منهم اللي ديسيبلد. مفهوم؟ طيب هرستارت. خلي بالك الايزا هنا المفترض ان هي يكون عندها ايه؟ كارتين نتورك. الدومين كنترولر هنا واصل على ايه؟ الدومين كنترولر واصل على السويتش اللي اسمه هوست اونلي، فالمفترض كارت النتورك الانترنال بتاع الايزا يبقى واصل على ايه؟ على السويتش اللي اسمه ايه؟ هوست اونلي. والكارت الثاني بقى ده الاكسترنال نوديه مثلا على سويتش 2 مع مين؟ مع اكسترنال ويب سيرفر انا مكريته. ده هنوصله على سويتش 2. طب الكلاينت ده بقى، الكلاينت يبقى واصل مع الايه؟ مع الدومين كنترولر والانترفيس الانترنال بتاع الايزا. ما هي مرسومه اهي. ده انترنال وده اكسترنال. الانترنال ده واصل مع الدومين كنترولر والكلاينتس، والاكسترنال واصل مع ويب سيرفر بره. ماشي؟ فانا بالنسبه لي على الفيرتشوال ماشين الناحيه دي مسمينها لوكال هوست، السويتش اللي اسمه لوكال هوست، والناحيه دي السويتش اللي اسمه ايه؟ السويتش اللي اسمه 2، السويتش اللي احنا مسمينه في ام نت 2. ماشي؟ هنشغل برضو الكلاينت بتاعنا هنشغله مكنه اكس بي. وهنعمل له جوين للدومين.
سهل مش مهندس. شباب الفيديو شغال يا شباب. احنا عارفين شيء طبيعي. بتاع الشباك